السلام عليكم متابعي قناتي وتكريمه سهل وبسيط. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نشارك معكم الحلوى المعتمده عندي، وكذلك راها كتجي اقتصاديه وكتخرج كميه كثيره. حلوى الدانون المعروفه عند الجميع واللي خدات واحد الشهره كبيره، فخليكم معايا باش تشوفوا المكونات اللي غنحتاج فيها وفرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الحلوى ديال دانون، فكنحتاجو 250 غرام ديال الزبده، اي ما يعادل رابعة المعروفة. أي نوع ممكن تستعملي، إما للدي إما ماجد، ما كيهمش الأسماء. المهم أنها كتكون كتعادل 250 غرام. غادي نحتاجو كذلك واحد 2 الكيسان ديال السكر سنيدة، وغادي نحتاجو كذلك واحد الفاني. بالنسبة لهاد المكونات فكما قلت لكم راهم كيخرجوا واحد الكمية اللي كبيرة تبارك الله، وممكن نديروها في مناسبات وممكن كذلك تستعملوا نصف الكمية. فكما كتشوفوا هنا غادي نحتاجوا هذوك المكونات. غادي نحاول نخدموا الزبده مع السكر كيف ما كنقول لكم دائما باش تسهل عليكم الخدمه. وكيف ما كتشوفوا ضروري خاصنا نمعكو شويه هذيك الزبده مزيان حتى نحسوا بالسنيده كامله دخلت لينا. من بعد غادي ندوزو باش نضيفوا ليها الزيت. وهنا من بعد ما دخلنا هذيك السكر في هذيك الزبده، فكما قلت لكم غادي نضيفوا ليها الزيت. بالنسبه للزيت فغادي نستعملوا كذلك حتى هما 2 الكيسان. غادي نحاول نخدموهم مزيان حتى همايا حتى يدخل لينا هذاك الزيت في الزبده مزيان. وبالنسبه لهاد الحلوى فكما كنقول لكم راها اقتصاديه وكتجي زوينه وكتجي بنينه وكيجي فيها واحد المذاق مغاير. هي راه حلوى زمان ومعروفه عند الكبير والصغير، وبزاف الناس كيقلبوا عليها. وحاولت نوريها لكم بحكم انها اصلا راها دارت واحد الضجه اللي كبيره، فالحمد لله لقات اقبال كبير. وقلت علاش لا ما نعاودش معكم بهذا الشكل ديال البوق اللي كيجي زوين وكيفكرنا في حلاوي ديال زمان. كيف ما كتشوفوا من بعد ما خدمت الزبده مع السكر مع الزيت، فها هي كما كيولي كيفاش كيولي عندنا الخليط ديالنا. من بعد غادي نضيفوا ليها البيض. بالنسبه للبيض فغادي نستعمل 2 البيضات وغادي نخلطهم حتى همايا في هذاك الخليط حتى يولي لنا الخليط كريمي. وكما كتشوفوا كنحاولوا ندخلوا داكشي غير بشويه بشويه باش تنسجم لينا هذاك البيض مع هذاك الخليط، ويدخل لنا غير بشويه. من الاحسن ما تدخلوش بزاف باش ما يخسرش لكم الخليط ديالكم. وهنايا كما كتشوفوا غادي نضيف واحد ياغورت ديال الفاني من الاحسن اولا ديال البنان، واللي بغى يدير شي نكهه اخرى ممكن، ولكن هادو هما النكهات اللي كيجيو زوينين مع هاد الحلوه. وتا هو غادي نحاول نضيفو غير بشويه باش الخليط ديالنا ما يخسرش لينا. كنحاولوا نضيفو حاجه بحاجه باش الخليط ديالنا يبقى كريمي وما يخسرش. ومن بعد كنبقاو نضيفو الدقيق بشويه بشويه. بالنسبه للدقيق فكنستعملوا النوعيه جيده اللي ما تكونش كتشرب لينا وتكون نوعيه زوينه، يعني تبقى القياس اللي درتي ديال الدقيق يبقى نفسه في الحلوى. كاين بعض الدقيق اللي كديري القياس ديال الدقيق وكيولي طالق يا اما الزيت يا اما كيولي شارب الزيت، فمن الاحسن تستعملوا نوعيه جيده. هنايا ضفت لهم واحد الكاس ديال المايزينا اللي كيخلي الحلوى ديالنا تجي هشيشه وكيخليها تجي زوينه. ومن بعد كنبقاو نضيفو في الدقيق تدريجيا بشويه بشويه حتى كيتجمع لنا الخليط ديالنا. وغادي نضيف كذلك واحد 2 ديال ساشيات ديال الخماره. كنضيفو غير 2 باش ما تسيحش لينا بزاف وباش ما تفرقعش لينا، كيبقى الشكل اللي بغيناه هو اللي ممكن تستعملوا غير خماره واحده فما كيهمش. المهم انكم ما ديروش بزاف. صافي هنايا كما كتشوفوا غادي نحاول نبقى ندخل في الدقيق ديالي بشويه بشويه حتى تولي عندنا العجينه تكون رطبه. من الاحسن هاد العجينه ديال البوق، الحلوى ديال البوق من الاحسن ما تقلوهاش بزاف، ما تكونش العجينه زعما ثقيله. احسن حاجه ان العجينه تكون خفيفه باش نتحكموا فيها كيف ما بغينا في البوق، وكذلك تخرج لينا مع البوق. حيت الا كانت العجينه قاصحه بزاف ما كتخرجش لينا زوينه في البوق، كتخرج مسننه وكتخرج مخسره، ما كيخرجش ليها الديكور ديال الزواقه اللي في البوق. صافي هنا بعد ما جمعت العجينه ديالي فغادي نبدا نخدم فيها. بالنسبه للبوق فاستعملت غير هذا اللي كيكون هو البوش ديالو، فخديت غير هذاك البوق بوحدو هو باش حاولت نخدم، حيت كيكونوا عنده سنينات شويه كبارين. البوق الاخر كانوا عنده سنينات صغارين فجاوني صغيورين، وانا ما بغيتش ندير هذاك الشكل، بغيت ندير هذا فحاولت نستعمل هذا.
وجا الشكل ديالو زوين وكتبان زوينه في المنظر كما كتشوفوا. كنحاولوا ندخلوا العجينه بشويه بشويه ونبقاو ندفعوا ونخرجوا. العجينه راه رطبه وكتسهل معكم حتى في الخدمه. كل ما كانت العجينه رطبه كل ما كتكون الخدمه سهله، كتجيك سهله في الخدمه. صافي هنايا كما كتشوفوا غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نسالي اللاطه ديالي. ممكن تستعملوا جوج الاشكال كيف ما استعملت انا، ممكن تستعملوا الكميه كامله غير بهذا الشكل. انا قلت علاش ما نخرجش منها جوج الاشكال، فحاولت نخرج شكل بهذا الشكل على شكل طويل والشكل الاخر على شكل الوريضه اللي شفتوا معايا في اول الفيديو. وصافي هنا غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي الكميه كامله اللي عندي. وهنايا حاولت نصور لكم عن قرب شويه باش تشوفوا كيفاش العجينه راها رطبه وكتخرج بكل سهوله، وهذيك الرشيمه اللي في داك البوق كتخرج في الحلوه ديالنا. وصراحه راها كتجي غزاله. السر هو انكم ما تثقلوش العجينه. الحلوه ديال البوق ما كتبغيش العجينه تكون ثقيله، وفي حاله الا فوتوا شويه دقيق وكانت العجينه ثقيله فكتحاولوا ترخفوها شويه بالزيت فكتكون كترخى وكتسهل معكم في الخدمه. من بعد ما كملت اللاطه ديالي فكما كتشوفوا كتجي بهذا الشكل. بالنسبه للشكل ديال الوريضه فنسيت ما صورتوش معكم، فتا هو كيجي على هذا الشكل. بالنسبه للطياب ديالها فما كتاخذش الوقت كتير، وبالنسبه للطياب فكنشعلوا عليها الفوق والتحت كتكون العافيه مهيله حتى كطيب على خاطرها. بالنسبه لي انا هنا فحاولت نخرجها للفران ديال الزنقه، هو اللي خدمت فيه هاد الحلوه واللي طيبتها فيه. صراحه جا اللوين ديالها محمر وجات زوينه. من الاحسن الا كان حداكم الفران خدموها فيه. الا كنتو طيبوها في الدار فكتنقصوا عليها العافيه وتخلوها طيب على خاطرها. بالنسبه للتزيين في هذا الشكل فراني زينته بالشوكولات. حاولت ندوب واحد شويه الشوكولات مع شويه الزيت، ومني داب حاولت نزوق به بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا. بالنسبه للشكل ديال الوريضه فديك الساعه مني خرجتها بالبوق درت فيها واحد الحجيرات يكونوا ما كيذوبوش، يكونوا قابلين زعما للفران يدخلوا ما يذوبوش. وصافي ممكن تذوقوها باللي بغيتم، فممكن تستعملوا اي حاجه ممكن تذوقوها بها. وصراحه راه جات غزاله وكتجي رطبه وهشيشه، غير جربوها فما غاديش تندموا عليها. صراحه كتجي لذيذه بزاف. بالنسبه للشكل ديال البوق فكيجي هو هذا، فزوقته بهذا الفانيل كما كتشوفوا معايا. وبالنسبه للشكل الثاني فهو هذا ديال الشوكولات. صراحه كتجي زوينه وحلوه ديال زمان، هماويه واقتصاديه وكتخرج كميه كثيره تبارك الله. فكنتمنى تجربوها. وإلا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. شكرا على التشجيع ديالكم. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.